السلام عليكم ورحمة الله متتبعين قناة خديجة أم فاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بداية بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخواتي إخواني في الله، اليوم بغيت نقاسم معكم هذا la vidéo روتيني تا هو صباحي، كنتمنى يعجبكم يا ربي. غنبداو إن شاء الله هنايا غندير مخيمرات بإذن الله، غادي تشوفوهم اللي غيجيو زوينين إن شاء الله. غادي نصوركم كان مقتطفات وغادي نحضر معكم طاجين ديال السمك، وغادي ان شاء الله تبعوا معايا وكيفاش غندوز الصباحي عاوتاني وكيفاش غندوزو في الكوزينة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو هاد ديالي. البنات والاخوات والاخوان، ما تنساونيش عافاكم اللايكات والاشتراكات ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع حبابكم وصحابكم. الله يخليكم كتشاهدوني، الله يكثر خيركم. ولكن بعض المرات كتنساو ليا اللايكات فديروهم، الله يعطيكم الستر، انتبهوا بزاف لانه اللايكات هما اللي كيرفعوا من القناة والمشاهدة راكم كتشاهدوا. شكرا لكم كاملين، لا من بعيد ولا من قريب، جزاكم الله خير. اختكم خديجة تابعوها، فكنحاول نبارطاجي معكم كل ما هو بسيط. وكيف قلت لكم البداية تبداو بالصلاة على النبي ملي تنوضوا الكوزينة هكا ولا اي حاجة ديروها. فكي تتشوفوا معايا راني غسلت المواعن اول حاجة وطلقت صوره ديال يعني القران، اي صوره ارتاحيتي ليها فطلقوها، يستحسن صوره البقرة. ودرت المخيمره تيتعجنوا، درت هنا الدقيق هذاك الحرش، ودرت شوية ديال الدقيق الكامل بالنخاله. وهنا عندي هذا الزعتر او السحتر اللي غنحاول نديرو فاني في هذا الاناء باش نخليه يبس. مرة كنقلبو حيت كان يبس غير في الظل، ما خصوش هو يتيبس في الشمس باش ما يفقدش هذيك داك ديالو المنافع ديالو. وغادي ندير هنا هو مدايره في هذا البريريد هذا اللي شريت، يعني كندير المطايب عليه صراحة الله العظيم زوين، اللي هكا ضراتو المعدة ولا شي حاجة، وهو اصلا راه مفيد واخا ما ضرنا حتى شي حاجة شربوه. هنا عندي هاد الدجاج هذا اللي غاسلاه حاطه هنا كتسقطر، غادي نحاول نقطعو طروفه ونديرو فوق من واحد الكيس بلاستيكي في اناء ونديرو في المجمد. ملي غادي يجمد غادي نجمعو في كيس بلاستيكي بلا ما نقوي عليا قوة الاكياس بلاستيكيه. واصلا ملي كنحتاجو شي طريف كيف ما كان بغي نديرو شي وصفه كنلقاو هكا يعني فارقين، ما كنصيبوش مجمدين على بعضياتهم. هذه هي طريقتي انا. غادي ان شاء الله نقرص هاد المخيمرات اللي جاو زوينين. ضروري تدلكم مزيان اما في العجانه كما درت ليهم اما بيديكم باش يجيونا خفيفين. درت تقريبا شي 30 مخيميره. شوفوا الاخوات، راه اي حاجة خاصك تخمم ليها كما تيقولوا. وكيف قلت لكم القران راه تيحمسنا، ما كتحسيش بالوقت وكيدوز الوقت زوين الحمد لله يا ربي. وكنعرفوا سورة البقرة راه كتطرد لينا الشيطان وهذا من الدار، يعني كطهر الدار، فما تنساوهاش الله يخليكم. الصباح ملي كتكونوا تشتغلوا، بعد مرات تكوني طالع لك الدم كتشتغلي وطالع لك الدم وما قاده ديري والو، غير ديروا القران وبالاخص سورة كيف قلت لكم البقرة راه زوينة، كتعطينا الحماس كتعطيكم الطاقة الايجابية. هنا غادي ان شاء الله ندير وغادي نوجد داك الطاجين ديال الحوت او السمك. وغسلت المواعن الصباح ما وريتكمش، غنعاود عاوتاني غيتحط كركور ديال المواعن من مور الغدا وهاد العجينة وهاد الشيء هذا، وعاد عاوتاني نغسلهم وصافي. بغيت نبارطاجي معكم بحال هاد الفيديوهات، كنتمنى يعجبوكم يا ربي، وما تبخلوش ليا اللايكات والاشتراكات ديالكم. مرة اخرى تنقول لكم الله يخليكم، ما غاديش نبقى نهضر كما تيقولوا بلا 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 بزاف، وغادي نخليكم مع la vidéo. كملوا حتى الاخير، جزاكم الله خير اخواتي، وفرجه ممتعة. خليك ليا ثاني ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا ثاني ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وبلاك انا شتاني في الرزانة، كيف تقلب الحنانة شوف حالي انا. عشيري هذا معايا في وقت الشدة حدايا، يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا. تعرفني تايق فيا، ولا غضبتي خاف عليا وبلوم مشدود. وانا ملاك انا عشتني في رزانا، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. وانا ملاك انا عشتني في رزانا، طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. خليك ليا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا غزالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ملاك انا عشتني في رزانا، طيبة القلب والحنانة شوف حالي انا. كي تشوفوا هنايا ما شاء الله المخيمره تدر 30 مخماره البنات وما حسيت كاع، الحمد لله يا ربي، اللهم بارك وزيد. هنا شوفوا ها انتم شحال ديال المواعن عاوتاني تجمعوا كي قلت لكم. ومن بعد دابا انا غسلتهم الحمد لله، نظفت ال potager مسحته على الحق والطريق وما حسيتش الحمد لله يا ربي. هنايا صافي راه الغدا تقريبا طاب، الغديوه ديالنا اللي شاركت معاكم. غادي ان شاء الله ندير غير شوية ديال الزيتون فوق من هذاك الطويجين كما غتشوفوا معايا ان شاء الله. ها انتم شفتوا الدنيا كيف ولات. طبيعة الحال ملي كيكون الحوت راه ضروري خصك تمسح ودير جافيل باش تبقى الدنيا نقية. درت شوية ديال الزيتون. هنا الخبز كيف قلت لكم راه ماشي راه البارح عاجنا عاوتاني الحمد لله، الخبيز ديال الدار بالقمح صحي. وغادي نحمي عاوتاني وغادي نتغدى وغادي نسربي الغدي معنا وغادي تشوفوا معنا. كنتمنى تقبلوا عليا وتقبلوا على فيديوهاتي وتبعوا اختكم خديجة، واللايكات والاشتراكات الله يخليكم فضلا منكم وليس امر. غادي ان شاء الله هاد الحريشه راني درتها الصباح، حطيت فيديو قصير وجاني عليها تعليق قال كيفاش كديري ليها، غادي نبارطاجيه معكم على راسي وعينيا ان شاء الله يا ربي. كتجي صحية وزوينه بالزعتر والدقيق الكامل، كتجي غزاله ولذيذه، وغادي نبارطاجي مع الاخوات والاخوان ديالي. شكرا لكم كاملين. هنا هو الغدا ديالنا طاب، غادي نحطو ان شاء الله نتغداو. والبنات اللي كيتوحموا سمحوا لي بزاف، كيف قلت لكم والله العظيم راه هكا ديروا القران في الدار كيعطي الطاقة الايجابية وما كتحسوش كاع بالوقت. فانا قابلت هكا الكوزينة وبنتي الحمد لله يا ربي هي اللي قابلت لي هكا، بنيتي كنظفوا هذا وانا كنوقف في الكوزينة هكا وكندوزو وقيتنا زوين الحمد لله يا ربي. الله يخلي كل واحد وليداته، الله يخلي لكم ما عز عليكم. هنا غادي ان شاء الله نقدموا هكا الحوت راه جمعي لك ولذيذ بزاف. هنا درتو كيف شفتوا معايا بالجزر ودرت الزيتون، ولا عندكم الفلفله حتى هي ديروها، يعني شويوها وديروها في الاخير كتجي زوينة وكتعطي اللذة زوينة. انا كيف شفتوا معايا راني درت هذيك الفلفله اللي حكيت حتى هي كتجي زوينة، كتجامد عندي في المجمد فلفله حمراء كتجي زوينة، كتحكوها البنات كتعطي التتبيله زوينة مع التوابل وصافي. كنتمنى ان شاء الله يعجبوكم la فيديوهات ديالي هكا، مرة كنحاولوا ننوعوا شوية في la فيديوهات فباش نعطيو الحماس لبعضياتنا كاملين. وعواشركم مبروكه، الله يدخل لنا رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة، ويا ربي المريض الله يشافيه، واللي ميت الله يرحمه، واللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه يا ربي. وحتى لنا تيكون la vidéo ديالنا سهلة. كنتمنى نلقاكم في احسن حال واحوال، والسلام عليكم.